راح ندير معكم وصفه بزاف هايلة، شكل les crêpes، العجينة عجينه محاجب والحشو هبال تاع البنه. ان شاء الله تعجبكم. عندي 500 غرام فرينه، ملعقة صغيرة ملح حسب الذوق، ونجمعوا العجينة تاعنا بالماء. هنا بعد ما جمعتها نخليها ترتاح. ونروحو نحضروا الحشو. هنا في مقلاة درت شوية زيت، لحم مفروم، ودرت شوية جزر وبصل مع الثوم رحيتهم، ودرت قزبر، وضفت توابل فلفل اسود، كركم وعكري، وما تنساوش الملح. خلوها حتى يتخلط هذاك الخليط وتنشف. هنا راح نشكلهم كرات، نغطيهم ونبداو بالاولى. هنا تقدروا تخليهم يرتاحوا، انا ما خليتهمش يرتاحوا. نفتح العجينة تاعنا بشكل دائري، نديرهم بهذه الطريقة. ندير الحشو، ندير الجبن، تقدروا تغيروا في الحشو تستعملوا الدجاج. راح نغرقها بهذه الطريقة كما نديروا الحشو تاع les crêpes. ان شاء الله تكون واضحة. وراح نديرها في مقلاة دهنتها بشوية زيت، وراح نطيبهم على نار هادية. لازم تقلبوهم مرة على مرة هاك وهاك باش يطيب العجينة من الداخل. راح نزيد نعاود معكم حبه، نديروها بشكل دائري ونديروا الحشو بهذه الطريقة. جو بزاف بنان، نتمنى تجربوهم. نقول لكم شكرا لكم دعمتوني، ان شاء الله تزيدوا دعموني شوية في نسبه المشاهدة. وها هما واجدين معنا، شوفوا كيفاش جاو. جات الحبة طرية بزاف، وراح نقسم معكم حبه باش تشوفوا كيفاش جا الحشو من الداخل. هذاك الجبن جا دايب وبنه بنه. نتمنى تجربوهم. شوفوا كيفاش جاو. نقول لكم يعطيكم الصحة والسلام.